يسعد أوقاتكم أعزائنا المستمعين. معكم أليسار وضحى من راديو صوت المغتربين العرب. معنا اليوم الضيف الكريم رئيس البلدية والعميد المتقاعد أحسن حسين الرئيس. يعطيك العافية. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيك وبالمستمعين. أخذ من الورقة الأخيرة لاحظنا أنه بسنة 2016 بادرت بلديتكم بعدة سنوات من أعمال ورشات تحسين الطرق وبعض الأسواق المحلية. يا ترى شو التحسينات اللي حتكون بهي السنة سنة 2017؟ بداية أهلا وسهلا فيكم بالمستمعين الكرام. بلدية بعلبك بال 2017 نحن عندنا مخطط استراتيجي شامل لإنماء المدينة. أهم مشروع عندنا بعد الاهتمام بالشأن الإنساني والبشري، يعني اهتمام مطلق أو أولوية مطلقة لكل شيء بيتعلق بالإنسان، التنمية الاجتماعية والصحية والتربوية والثقافية وهذا. بعد منها بيجي عنا أولوية تانية هي موضوع الخدمات يلي تشمل البنية التحتية وتحسين ظروف العيش للمواطنين بهذه المدينة. فعنا السنة بال 2017 نحكي بالمشاريع الإنمائية غير الثقافية والتربوية لأنه هيديك ماشي وبشكل دائم. أما عنا هدف استراتيجي ومشروع استراتيجي مهم هو تأمين مصادر مياه للشفة بشكل كافي لمدينة بعلبك وللمواطنين بكل هذه المدينة، لأنه صار فيها بحدود 200,000 إنسان، وبالتالي نحن في عنا نقص بمصادر مياه الشفة، وفي عنا بعض الملاحظات على توزيع المياه داخل أحياء المدينة. فالمشروع هو السعي لدى الجهات المانحة ولدى المؤسسات الرسمية بالدولة والوزارات المعنية لتأمين مصادر إضافية للمياه، وهي المصادر لازم تكون خارج حوض نبع البياضة، نبع رأس العين، لأنه هالأبار لما عم تكون ضمن هذا الحوض، حوض رأس العين، عم تأثر سلبا على كمية المياه يلي بتمشي بالنهر، أوقات يمكن عم تقطعها بالكامل، وبالتالي في ظلم عم يلحق بالمزارعين بمدينة بعلبك نتيجة هذا الوضع. فنحن عندنا مثل ما قلنا تأمين مصادر خارج هذا الحوض، وتدريجيا على المدى البعيد الاستغناء عن هذه الآبار الموجودة حاليا بقلب هذا الحوض واللي عم تأثر سلبا على مياه نبع مصر. الموضوع الثاني والمهم أيضا هو موضوع خلق تواصل جغرافي واجتماعي وحضاري ما بين الهياكل الموجودة بمدينة بعلبك، الهياكل الرومانية والمدينة وقلب المدينة. كيف بدنا نخلق هذا التواصل؟ عبر تحسين وتأهيل وتجميل الشوارع المحيطة بهياكل بعلبك باتجاه قلب المدينة، السنتر التجاري وبعض الأحياء المجاورة له باتجاه راس العين، حتى إذا اجوا السواح ليفوتوا على مدينة بعلبك على القلعة يقدروا بس يخلصوا الجولة السياحية بقلب الهياكل، المخرج رح يكون من اتجاه السوق التجاري اللي هو عند سبيل شومان، بكفي لما بيشوف شوارع نظيفة ومرتبة ومعمول لها عمليات تأهيل وتجميل ومحلات حلوة، فبيتشجع انه يفوت، بيشوف مقاهي، بيشوف مطاعم، بيشوف محلات تراثية، محلات ارتيزانات او غيره، بصير يقدر يعني ياخذ سوفينير او يقدر يعني المواطن او التاجر اللي بعلبك يستفيد من السائح اللي بيجي على مدينة بعلبك. المشروع الثالث والمهم لل 2017 هو تغيير خطة السير بالمدينة. خطة السير اللي عم يشكي منها المواطنين من فترة زمنية طويلة، وهي فعلا يعني بدها تعديل، بدها تغيير. عندنا مدخل المدينة الأساسي اللي بيجي باتجاه ساحة المطران، هذه الساحة بيوصل لوقت بشوف هالمدخل اللي جاي فيه مسكر مقفل عند بنك سوريا ولبنان، وبالتالي هذا شيء غير منطقي انه مدخل رئيسي للمدينة نوصل لساحة مثل ساحة خليل مطران شوفه مسكر.
فحنرجع نعمل شق لهذا الشارع. وزارة الأشغال وافقت عليه ولزمته للمشروع، وحتبدأ فيه بشهر شباط. نحن أخرنا التنفيذ لأنه كنا عاملين زينة الميلاد وراس السنة بساحة المطران، فأجلنا الموضوع لشهر شباط. وبيكون الطقس يعني صار يسمح بالشغل. بس نخلص من شق هذا الشارع وهو مش طويل، يعني بطول 100 متر تقريبا. حنغير خطة السير بشكل كامل إذا بدي. وهيدي ورح نعمل مواقف مدفوعة بقلب الشوارع المدينة محل ما في مجال. رح نعمل مواقف مدفوعة، نغير خطة السير، ونعمل محلات ما لازم يكون في اتجاه واحد بنعمله، محل ما في اتجاهين يتسع الشارع يعني لاتجاهين بنعمل اتجاهين، ومواقف على جوانب الطرقات من الميلان. بعد عنا يعني نحن مشاريع كثيرة. إذا بدنا نعد مشاريع بالواقع عنا استكمال مشروع بحيرة راس العين يلي نعمل لها عملية تأهيل كاملة ونوافير مع إضاءة مع فلتراج بقلبها، وعملناها بشكل إنه تضلها معباية ماء، مش إنه إذا شحت الماء ما يضل فيها ماء هي أو تنشف، لا تضلها معباية ماء وبنفس الحجم وبنفس الشكل مع التجميل للبحيرة. وعندنا مشروع الرينج يلي هو المدخل بعلبك اللي بيجي من ناحية عن برضاي باتجاه اوتيل خوام، منطقة الخوام، لشارع اللي بيطلع على عسارة من عند محطة الموسى ومركز الدفاع المدني. هذا الشارع، هذا الرينج بيربط عدة محاور طولية من قلب المدينة باتجاه الشرق وشمال شرق وشمال. هذا الرينج بيربطهم مع بعضهم، وبالتالي المواطنين اللي ساكنين بشمالي بعلبك وشمالي شرقي بعلبك وشرقي بعلبك وتلال راس العين، إذا بدهم يطلعوا برات المدينة أو يفوتوا على بيوتهم من خارج المدينة ما في داعي يمرقوا بقلب السنتر التجاري ولا بمنطقة راس العين، لأنه عم بيكون في زحمة كثيرة بهودي المنطقتين، وبالتالي هيك بنخفف ضغط عن السوق التجاري وعن منطقة راس العين. مشاريع تانية هي موضوع القصر البلدي اللي رح يصير السرايا الحالية. كل دوائر الدولة نقلت منها لأنه هي سرايا صغيرة يعني معمولة من 200 سنة تقريبا، ما عادت تستوعب كل دوائر الدولة الرسمية اللي لازم تجي على المحافظة على بعلبك لأنه صارت مركز محافظة، وبالتالي كل دوائر الدولة الرسمية لازم تجي ولازم تستوعبها. هاي السرايا ما بتستوعبها لأنه مبنى صغير، فصار في قرار انه ينقل المحافظ مع كل الدوائر على مبنى المدرسة الرسمية بشكل مؤقت بانتظار بناء سرايا واسعة وتتسع لكل دوائر الدولة. والسرايا الحالية حتصير قصر بلدي بعد عملية ترميم لها ستبدأ قريبا يعني خلال أسبوعين. بعد ما يخلص عملية الترميم بتصير هي مركز أو قصر بلدي لبلدية بعلبك. هل هناك خطة لتحويل بعلبك لمدينة اصطياف بالإضافة أنه هي مدينة سياحية؟ شوفي، مدينة اصطياف هي فعلا مدينة اصطياف، يعني الجو الصيفي ببعلبك جو حلو كتير. بصير شوية يعني طقس حار أثناء النهار ما بين الساعة 1 2 هيك لحدود الساعة 3 4، بس لما بيكون واحد بالفاي يعني بالظل ما بيشعر أبدا بالحر، وطقس ناشف يعني ما بيعرق الواحد ولا هذا. والطقس الحلو هو من بعد الظهر وبالليل، يعني طقس رائع جدا. وبالتالي كل عمرها كانت مدينة بعلبك منطقة اصطياف لكثير من الإخوان العرب وبالتحديد للعراقيين، وبالتالي بنتأمل إنه ترجع هذه الصفة لمدينة بعلبك. أكيد بعد ما نعمل لها عملية تجميل وتأهيل وتحسين مستوى الخدمات بقلب المدينة، لأنه المصاف إذا بده يجي إذا ما لقى خدمات مأمنة من كل النواحي، مي وكهرباء وطرقات وهذا، أكيد مش حيرجع لهون. بس لما بيكون في كل هالخدمات مأمنة
والموضوع الأمني مضبوط، أكيد كلهم بيجوا بيتشجعوا، لأنه بعلبك مثل ما قلنا عندها مميزات كتير مهمة سياحية واصطياف، وحتى أسعارها رخيصة بالنسبة لباقي المصايف اللبنانية. طيب شو هي الخطط بالتحديد لموضوع لجلب السياحة للمدينة؟ شو هي الخطط بالتحديد لهي السنة؟ لك مدينة بعلبك مدينة سياحية عالمية ومدرجة على لائحة التراث العالمي، يعني ما بدها دعاية كتير لحتى يجوا السواح يزوروها. بس هذا أكيد ما بيمنع أنه لازم نحن نعمل عملية ترويج وتسويق سياحي لإلها. نحن بهذا المجال على كل وسائل التواصل الاجتماعي، على الصفحة الخاصة بالبلدية على الانترنت، على كل وسائل الإعلام، رح نرفع مستوى الصفحة تبعنا، الموقع تبعنا على الانترنت، ونحطه بثلاث لغات: عربي فرنسي انجليزي، وكل نشاطات البلدية وكل المشاريع اللي عم تعملها البلدية رح نحطها على هذا الويب سايت حتى كل الناس برا يطلعوا عليها ويتشجعوا انه بالإضافة لاتصالات مع مكاتب سياحية عالمية عم نعملها بشارنا فيها بفرنسا وبأوروبا لتشجيع السواح الأجانب لزيارة بعلبك. وهي مثل ما قلنا مجرد ما يشوفوا صور وهيك بروشورات عن المدينة عن الهيكل الموجودة فيها، هذه بحد ذاتها هي أكبر دعاية لها. في خطة السنة لنتخلص من النفايات الموجودة لمعالجة هاي القضية؟ عندنا من المدن الأولى بلبنان يلي معالجين موضوع النفايات، يعني ما عندنا مشكلة نفايات. نحن بهمنا نحسن مستوى النظافة بالبلد ونعمل فرز للنفايات من المصدر، يعني من البيوت. المدينة نظيفة وبدنا ننظفها أكثر، وعندنا طموح لهذا الموضوع كبير كتير، وعم نشتغل بشكل يومي بزيادة عدد العمال بتكنيس كل الأحياء حتى مش بس الطرق الرئيسية، وتكثيف نشاط السيارات تبع جمع النفايات، بيمروا أكثر من مرة بالحي بالنهار. وبدنا نوصل لوقت ما يكون في عنا حاويات حتى بالمدينة، بشكل إنه مجرد ما تمرق سيارة النفايات المواطنين بوقت معين بكبوا النفايات تبعهم. وبعد بلشنا بتجربة لفرز النفايات من المصدر بحي أحد أحياء المدينة، وصلنا بآخر التجربة. إذا نجحت حنعمم على كل أحياء المدينة. نرجع مع حضرتك لموضوع السياحة الدينية، إنه عم نشوف تهافت كبير من كل المناطق السياحة الدينية لمدينة بعلبك. صحيح. إنه يا ترى في إنه حضرتكم متبعين شي برنامج هاي السنة تعملوا برنامج للسياحة الدينية ليكون في ريحة أكثر للسياح؟ بالتأكيد عندنا مقام السيدة خولة، وهلأ في مقام السيدة صفية بحوشة صفية، وبالتالي هودي يعني موقعين بيجذبوا كثير من السواح السياحة الدينية، ونحن مهتمين. يعني صار في تأمين باركينج واسع جنب السيدة خولة، وحيتأمن مدخل مش على الشارع الرئيسي، لأنه على الشارع الرئيسي في يعني ممكن نعرض حياة الناس للخطر بسبب الشارع هذا اللي بيمرق أمامه. حيكون في مدخل للمقام من الباركينج اللي انعمل، ومنشجع أكيد يعني عم نشجع الناس اللي عندهم هيك عقارات محيطين بهذا المقام لإنشاء مؤسسات سياحية، فنادق، مطاعم تستوعب العدد الكافي من السواح اللي بيجوا لزيارة هذه الأماكن. لكون حضرتك رئيس بلدية، أكيد بتطمح لتكون مدينتك مدينة حلوة ومتهافته سياحيا بالمستقبل، فشو حلمك والشيء اللي حتعمله لتشوف بعلبك بالأيام الجاية؟ الأحلام كبيرة وحق كل إنسان إنه يحلم، والطموح أكبر، والتصميم والإرادة موجودة بشكل أكيد. ونحن نتأمل إنه خلال فترة زمنية قصيرة يكون في نقلة نوعية بمدينة بعلبك بكل الاتجاهات، بكل مجالات التنمية، بكل الاتجاهات المعنية بالسياحة وبالزراعة وبالتجارة وبالاقتصاد وبالخدمات، البنية التحتية، المياه، الكهرباء،
بس بالتأكيد هودي ما بيتحققوا بشهر واحد أو بسنة واحدة، بدهم وقت، بدهم إمكانيات، وإن شاء الله إنه تتأمن هذه الإمكانيات. نحن على صعيد البلدية ومجلس البلدي جاهزين، عندنا التخطيط الاستراتيجي معمول من فترة، والدراسات كلها موجودة بين ايدينا، ما بينقصنا الا الامكانيات المادية لتنفيذ هاي المشاريع وهاي الطموحات. ومشان هيك منشطين علاقاتنا مع الجهات المانحة الخارجية على امل تحصيل المزيد من الامكانيات لتحقيق طموحاتنا واحلامنا. حضرتك فرغت وقتك بعد التقاعد لتكون رئيس بلدية، شو هدفك تصير بعد رئيس البلدية؟ ماشي، هذا نتركه للمستقبل. احنا اكيد يعني نطمح لخدمة بلدنا واهلنا ضمن الظروف اللي بتسمح فيها. بالنهاية كلنا بنتمنى مستقبل حلو لمدينة بعلبك مدينة الشمس. متشكر حضرتك الأستاذ حسين اللقيس العميد المتقاعد رئيس بلدية بعلبك بحضورك معنا اليوم، نتمنى لك التوفيق. كنا معكم ضحى وأليسار من راديو صوت المغتربين العرب. شكرا. يعطيكم العافية.